أهلا وسهلا بيكم. ندخل في الموضوع على طول. اللي انتوا سامعينه ده النشيد الوطني للدولة اللي هنتكلم عنها الحلقة دي. ما تيجوا نشوف ايه هي الدولة. اهلا بيكم في دولة مالطا. مالطا الدولة الأوروبية الوحيدة اللي لهم أصول عربية في كل حاجة تقريبا، وأكترهم اللغة. وده لأن العرب وصلوا مالطا سنة 870 وحكموها أكتر من 250 سنة تقريبا، وتركوا أثر كبير جدا في اللغة لدرجة إن 60% تقريبا من كلمات اللغة عربية. طيب الدولة موجودة فين بالظبط؟ الدولة موجودة في البحر الأبيض المتوسط بين قارة أفريقيا وقارة أوروبا، وشمالها جزيرة صقلية التابعة لدولة إيطاليا، وغربها تونس، وجنوبها ليبيا، وشرقها اليونان. مالطا حصلت على استقلالها سنة 1964 بعد تاريخ طويل من الاحتلال والغزو، ده بسبب حجمها الصغير ووجودها في وسط البحر. وانضمت للاتحاد الأوروبي سنة 2004. من الأمثال المشهورة جدا والناس كتير بتستخدمها بعد خراب مالطا، والمثل ده قصته إن الاحتلال الفرنسي لما وصل مالطا بقيادة نابليون سنة 1798 احتلوا البلد لمدة سنتين، خربوا فيها البلد ودمروها لدرجة إن أهلها هربوا من البلد وراحوا لجزيرة صقلية. وبعد سنتين من الاحتلال وصل الإنجليز وحرروا مالطا ورجع أهلها تاني للبلد، ولكن للأسف بعد خراب مالطا. والموقف ده اتكرر تاني في الحرب العالمية التانية، كانت مالطا تحت حكم الإنجليز، فجت ألمانيا وإيطاليا رمت القنابل على الجزيرة، وهرب أهلها مرة تانية ورجعوا لها بعد نهاية الحرب، بس للأسف بعد خراب مالطا. مالطا من الدول اللي اتصور فيها مسلسلات وأفلام تاريخية، وأشهرهم جلاديتور وتروي. نيجي بقى لأشهر الأماكن في مالطا. مالطا عبارة عن 3 جزر، أكبرهم جزيرة مالطا ودي اللي اتسمت الدولة باسمها، وفيها العاصمة فاليتا. فاليتا مشهورة بالتصميمات المعمارية التاريخية والطابع الأوروبي، وفاليتا من المدن الموجودة في قائمة مواقع التراث العالمي لمنظمة اليونسكو من سنة 1980. المكان التاني واسمه المدينة، والمدينة دي لها تاريخ طويل جدا، اتبنت سنة 700 قبل الميلاد، وفترة حكم العرب والروم بنوا فيها القلاع والتحصينات، دلوقتي من أشهر الأماكن السياحية الموجودة في مالطا. مالطا بتعتبر بلد الكنائس، فيها أكتر من 300 كنيسة، وأشهرهم كاتدرائية سانت يوحنا اتبنت سنة 1572، والكنيسة من جوه مليانة بالديكورات والأعمال الفنية. من المناطق اللي كانت مشهورة في مالطا نافذة أزور، طولها 28 متر، والشكل ده اتكون بسبب انهيار كهف قديم، بس للأسف في 8 مارس 2017 حصلت عواصف شديدة جدا وأمواج أدت لانهيارها بالكامل. نيجي بقى للمواصلات. بريطانيا احتلت مالطا سنة 1761 وحكموها 200 سنة تقريبا، والثقافة البريطانية موجودة في العربيات في مالطا لحد النهاردة. السواقة في العربية على الجنب اليمين عكس الدول العربية. مالطا فيها شبكة طرق أكتر من 3000 كيلومتر، وأول وسيلة مواصلات وأشهرهم هي الأتوبيسات. مالطا فيها أكتر من 500 أتوبيس متوزعين على 100 مسار، بيشتغلوا من الساعة 5:30 الصبح للساعة 11 بالليل، وسعر التذكرة 2 يورو. تاني وسيلة مواصلات التاكسي، والتاكسي منتشر في كل مكان بس سعره غالي. تالت وسيلة السفن، ودي اللي بتنقل الركاب بين الثلاث جزر، والرحلة مدتها تقريبا 25 دقيقة. نيجي بقى للسكن. مالطا من الدول اللي بتعتمد في اقتصادها على السياحة والصيد، وده اللي بيخلي أسعار الفنادق هناك غالية، بس في مناطق شعبية وأشهرهم المنطقتين دول أسعار الفنادق والسكن فيهم معقولة. نيجي بقى للأكل. من أكتر الأكلات المشهورة في مالطا الفطاير المحشية، ودي تعتبر من الوجبات الخفيفة، بتكون محشية جبنة إيطالية وخضار وسعرها رخيص. الأكلة التانية وهي شوربة الأرانب، ودي من الوجبات الشعبية المشهورة جدا في مالطا، وده عبارة عن أرانب وطماطم وخضار. من المشاريب اللي مشهورة بيها مالطا مشروب الكيني، وده مشروب غازي تم إنتاجه في سنة 1952 وبيتصنع في مالطا بس، وقريب بدأ يتم تصديره. مالطا مشهورة بالحلويات، وأكتر نوع هو حلويات الفيجولا، ودي بياكلوها في الأعياد الوطنية وبيعملوها بأشكال مختلفة، وده عبارة عن حلويات محشية شوكولاتة وعليها مكسرات.
وبكده تكون خلصت الحلقة. لو عجبكم المحتوى بتاعنا وحابين تعرفوا اكتر عن دول العالم، ما تنسوش تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم الفيديوهات اول ما تنزل. نشوفكم الحلقات الجاية على خير ان شاء الله. سلام. Thanks for watching. See you next episode. Bahrain.